السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اليوم الفيديو ديال المشتريات البسيطة اللي شريتها من بيم، قلت نبارطاجيها معاكم حيت في غالب الاحيان كنتاخر من بيم ولكن ما كنصورش. قلت اليوم علاش ما نصورش واخا غير هاد المواد ديال النظافة غير شوية، ولكن الاثمنه صراحة مناسبة. بحال دابا مثلا هاد الخل المنظف هذا كنعملو حتى lave-vaisselle، ها هو هذا الثمن ديالو مناسب، ما كاملش 10 دراهم. هذا هاد مايونيز 9 دراهم ومزيونه، والله العظيم الا مزيونه. هاد الملاح كذلك تصبار 4 دراهم، كتصبر حيت كتملح رقيقه. هاد déodorant كذلك ما كملاش 10 دراهم، الريحة ديالها مزيونه sans alcool، يعني ما فيهاش الا l'alcool. هاد الليخيه هادي النسمه ديال هاد الليمون ومزيونه الحوايج، بحق انا كنستعملها حتى النظافة والله العظيم، حاشاك الطواليت حاشاكم الطواليت وكلشي والله العظيم. هاد الريحة هادي الحوايج النسمه ديالها كتحمق، حق ربي الحبيله كتحمق، كتصدي كتخلي الحوايج النسمه ديالهم غزاله والله العظيم. النسمه ديالها بحال ديك نسمه البحر، واحد النسمه كتحس بالانتعاش الصراحة. هاي 30 مرة و15 دراهم والله العظيم الا 15 دراهم. هاد الصابون هذا كذلك شو تبارك الله يمكن لك تصبن به حتى 53 تصبين. فالنسمه ديال الصابون كاف غزال حتى هو كنصبن به، هذا 40 درهم. هاد دابا هاد السخره هادي كاملة، وكاينه شي سخره اخرى اللي ما صورتهاش معكم 123 درهم. هنايا نخليكم فواحد الدورة خفيفة في الجديد ديال الحاجات اللي جابوا، الاواني la machine، بزاف ديال الحاجات كان عندهم اليوم، وفرجه ممتعة. هادي عصارة ديال صغيرة ومزيونه والله العظيم، عملية. كاين هاد الشميعات، كاين ديك الترموس، ديك الطبيصلات، هادو الشميعات 40 درهم كيعملوا. هذا الديكور اللي كيجي فين ما بغيتي تنزلو. كاين ديك كوكوط صغيورين، كاين تلفزيونات. انا صورت لكم هنايا الاثمنه ديالو. بحال دابا ديك العصاره كتعمل 112 دراهم، ديك bol كيعمل 170، عصارة د القهوة 170، د الخبز، سخانه د الخبز حتى هي 170 درهم. هاد الكويسات والغراف ديالهم عاوتاني 116 دراهم. هذا الديكور حماقني بحق، ما عرفتش الثمن ديالو، عيت ما كنشوف ما جبرتش الثمن ديالو. هيدا مثلا فوق شي meuble ديال chaussures ولا مزيون فين عملتو يجي. حتى هاد الغريرف والكويسات ديالو د الماء مزيونين حتى هما، عاوتاني ما عرفتش الثمن ديالو، عيت كندور تما نشوف الثمن ديالو. هاد المغرفات كون كانوا في جولد كنت غادي نديهم، كيعملوا 60 درهم مزيونين. اذا وصلتوا لهنايا خليوا لي like وتعليق باش نعرفكم وصلتوا لنهاية الفيديو. واللي ماشي مشترك في القناة يشترك في القناة باش نكبروا العائله. والتعاليق ديالكم كيفرحوني بزاف بزاف والله العظيم، وشكرا لكم.